اهلا بيكم في اول حلقة مع شيف فرح. دلوقتي هنتعلم ازاي نعمل ايس كريم مفيد. اول حاجة هنحتاج زبادي يوناني، ولو ما عندكمش استخدموا العادية، وواحدة كيوي. هنحتاج 5 فراولة و100 ملي لبن، ولو مش عارفين يعني ايه 100 ملي يعتبر نص كوباية شاي. وهنحتاج قالب ايس كريم، وهنحتاج معلقتين كبار من العسل. لو ما عندكمش قالب ايس كريم ممكن تستخدموا كوبايات ورق وعصاية خشب ومبشرة ومعلقة كبيرة. ولو انتوا لسه صغيرين استخدموا سكينة بلاستيك، بس انا عشان كبرت هستخدم السكينة بتاعت الكبار. اول حاجة نقطع الفاكهة، نستخدم المبشرة عشان نقطع دي. لو مش بتعرفوا تعملوا ممكن تسألوا بمساعدة من مامتكم أو باباكم. دلوقتي هنقطع الكيوي حتت صغيرة ونحطها في الخلاط. دلوقتي هنقطع الفراولة. لو مش عندكم كيوي فراولة تستخدموا أي فاكهة تاني. دلوقتي هنحطهم في الخلاط. هغسل ايدي وارجع لكم. دلوقتي هنحط الزبادي. بعدين اللبن. دلوقتي معلقتين كبار عسل. دلوقتي هننادي على ماما عشان الخلاط خسر. ماما! دلوقتي هنصب قالب الايس كريم، ولو انتوا ما عندكمش قالب ايس كريم استخدموا كوباية بلاستيك او كوباية ورق. لو محتاجين مساعدة في كده ممكن تسألوا بابا وماما. دلوقتي بعد لما مسحنا اللي وقع هنحط الستيكس. الكوباية دي هنحطها في الفريزر شوية، وبعد لما نطلعها بعد شوية دول نحط الستيك وندخلها تاني. بعد كده نغسل الحاجات اللي احنا استخدمناها. بعد كده نستنى. بعد لما سيبناهم في الفريزر طول الليل هنبتدي ناكلهم. بس لو مش عارفين تطلعوهم ممكن تحطوهم في مية دافية وهيطلعوا على طول. تيشيرتي عليه ايس كريم، وانا دلوقتي هاكل الايس كريم اللي انا عملته. باي، هابي ايتينج. يامي. دوس على الزرار الاحمر ده اللي مكتوب عليه كلمة سبسكرايب عشان تتفرجوا على فيديوهات تانية.